يا عبيد يا ناس يا شعب يا قوم، رانا توانسة، رانا مسلمين، رانا عبيد، رانا كيفنا كيفهم، راهم يحسوا. راك انت كي باش تقول كلمة ماصه العبد راهم باش يحسها، معناها بالحق اتقيوا الله وخافوا ربي في العباد. الموقف نتاعنا هو راه مسؤولية الدوله، لازم الدولة هي اللي تاخذ موقف وتوقف مع les papiers والكل، donc غاديكا باش تحل الحكاية، هما عندهم حتى ذنب زاد، ونرحموهم كيما احنا عندنا ولاد بلادنا في ايطاليا في فرنسا والكل، donc قاعدين يعيشوا في نفس الحكاية، que ce soit africain يهودي ما نعرفش انا، ما يهمكش فيه، ما تضروش وما يضركش، وكا هذا اللي نعرفه انا. حسب ما نشوف انا وفي السوشيال ميديا والكل نشوف فيه raciste على الاخر. العبيد ما همش قاعدين يدافعوا حتى على الافارقة اللي قاعدين يجيو، صح هما نشوفوهم كعبء في بلادنا والكل، mais au moins فما هكا شوية رحمه معناها في قلوبنا ونرحموهم كيما احنا عندنا ولاد بلادنا في ايطاليا في فرنسا والكل، donc قاعدين يعيشوا في نفس الحكاية، وهما normalement فما رحمه، normalement نرحموهم شوية. والموقف نتاعنا هو راه مسؤولية الدوله، لازم الدولة هي اللي تاخذ موقف وتوقف مع les papiers والكل، donc غاديكا باش تحل الحكاية، هما عندهم حتى ذنب زاده. voilà. انت تشوف الهجمة اللي صارت هذيا عنصرية، فما شكون يقول لك انا يا خويا ذي امن بلاد وانا نخاف، وليت نخاف في بلادي، نخاف في داري، على البركاجات، على السرقة، على الجرائم، على كذا، وفما اللي يقول لك لا معناها هما كيما نحن عايشين البرا هما زاد لهنا ما غير papiers، معناها نفس الوضعية نعيشوا فيها وكلنا افارقه. باهي انا حسب ما نشوف مانيش قاعدة نشوف في نطره، مانيش قاعدة نشوف في العصابات اللي يحكيوا عليها، مانيش قاعدة نشوف في العنف معناها اللي يحكيوا عليه اللي هما متسلطين علينا ولا حاجة، بالعكس يعرفني عبد africain انا في الشارع يبدا يضحك لي عادي كايها الناس، يخدموا على رواحهم في les chantiers والكل، donc ما فماش مشكلة انه يعيشوا معنا في بلادنا. صحيح الوضع ولا هكا مضغوط علينا شوية اما زاد لاقينا في برشا حاجات، احنا توا تويكا شطر الشباب تحت الحيط بطاله، ما همش قاعدين يخدموا على رواحهم، نلقاو فيهم هما يخدمونا في les chantiers نتاعنا في برشا حاجات معناها، فهمت؟ donc انا حسب ما نشوف ما همش مقلقينا، اما juste كيما قلت لك قبيليك يعني juste الدولة لازم تاخذ موقف في الحكاية هذه وتوقف مع les papiers وتكون امورهم قانونية، مرحبا بهم في بلادنا. voilà. فما برشا افارقه من جنوب الصحراء معناها انقطعوا على الدراسة نتاعهم توا، معناها البارحة فما استاذه مهبطه تحكي مع étudiante نتاعها قالت لها شبيك ما جيتش تقرا، قالت لها راهو دارنا قالوا لي روح ما عادش تقعد في تونس خاطر ولاو خايفين على حياتها معناها. والله شوف الباهي والخايب في كل بلاصة، ومن tous les côtés تلقى معناها عبد باهي وعبد خايب، وفيه الباهي والخايب، يعني حتى التوانسة تنجم تخاف على بنتها من التوانسة، راه مش obligé تكون les Africains هما معناها عباد يخوفوا ولا يخطفوا ولا يسلبوا ولا يسبوا ولا حاجة، non بالعكس الباهي والخايب في كل بلاصة. وانا personnellement نخاف من تونسي اكثر من africain، خاطر نشوفوا فيهم احنا شكون يبراكيو فينا هنا التوانسة، شكون اللي قاعدين ما نعرفش انا يفكوا ويسرقوا الكل التوانسة، مانيش قاعدة نشوف في africain انا يبراكي ولا عمري ما شفت africain في مركز انا موقف على مشكلة ولا حاجة. اول حاجة هما يخافوا على بلاصتهم في البلاد، ثاني حاجة هما جايين يحبوا يخدموا على رواحهم، بطبيعتهم ما همش عاملين تونس معناها كوطن ويحبوا يستقروا فيه، الكلهم يحبوا يحرقوا معناها والكل. Donc ما همش معناها نشوف فيهم حاجة عادية، ما همش معناتها عبء علينا ولا، فهمت؟ donc وتوصل ام تقول لبنتها انه انت ما عادش تمشي تقرا والا خليك في الدار على خاطر العبد هذاك خايب، لا بصراحة خايف على بنتك تمشي انت تروح بنتك وتجيب بنتك وتهز بنتك، فهمت؟ donc ما فماش علاش معناتها هذا الكل. لهنا نحكي لك معناها طالبه من افريقيا جنوب الصحراء في تونس، معناها والديها تواصلوا معاها قالوا لها ما عادش تمشي تقرا. اليوم استاذه تقول لك انا نبكي على تلميذتي معناتها كيفاش وصلت الوضعية هذه. فما معناها اللي بوراقهم امورهم واضحة امورهم قانونية ما عادش يحبوا يخرجوا في تونس من الكلام اللي سمعوه، معناها ولاو خايفين هما بيدهم. بالطبيعة باش يخافوا على رواحهم، خاطر انه يعرضك عبد يكحر لك في الشارع على خاطرك انت عند اسمر والا بين قوسين يقولوا فيها هما كحلوش، والا برشا برشا عبارات تجرح، حتى عبد تونسي يبدا اسمر معناها والكل يبداو يخزروا على جنب، خلي عادة واحد africain معناها، فهمت؟ donc بصراحة ياسر ياسر التوانسة عندنا racisme، ما عندهمش حتى الرحمة في قلوبهم بصراحة. صفر. يا عبيد يا ناس يا شعب يا قوم. قوم، رانا توانسه، رانا مسلمين، رانا عباد، رانا كيفنا كيفهم، راهم يحسوا. راك انت كي باش تقول كلمة ماسه العبد راهم باش يحسها. معناها بالحق اتقيوا الله وخافوا ربي في العباد، que ce soit africain، يهودي، ما نعرفش انا، ما يهمكش فيه، ما تضروش وما يضركش، وكا هذا اللي نعرفه انا.